السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأصدقاء الأعزاء، اليوم غادي نتكلموا في هذا الفيديو بالنسبة للبولة. هذه كياخذها الإنسان تقريبا ب30 ولا 35 درهم، كتضرب ليه واحد المدة قصيرة وكتسوطا ويبدلها ويجيب وحدة أخرى. هذه كتصلح والاصلاح ديالها بسيط، غادي يصاوبوا الانسان لراسو. شنو اللي غادي يخصو؟ غيخصو الليتان. هاد الليتان كتمشي كاع ما تاخذش باكيه كبيره، كتمشي عند مول البياس اللي كيبيع بياس ديال الالكترونيك ديال التلفازات والمسجلات راديوات. مول البياس باين، كتقول ليه عطي لي نص متر ديال الليتان. هو الليتان سميتو ليتان اوفيل، هذا سميتو ليتان اوفيل. يعني الليتان باش كنكويو بالكوايه كنحتاجو في هذا الاصلاح ديال هذه البوله الليتان اوفيل. كنحتاجو فير اسودي اللي هي الكوايه، هي الفير اسودي. هذا الشيء اللي غنحتاجو ونصلحو البوله. الا تصوطات ليك بوله كتشريها، كاينه واحد الماركه دايره 20 درهم، كاينه واحد الماركه دايره 30 35 درهم حتى 40 درهم باش كتاخذ البوله. يعني باش ما تلوحاش تقدر تصلحها غير راسك. كتشد البوله بحال هكا، انت كتجبد ليها هاد البلاستيك، ها كتحيد، هي تحلات. ها هذا هو السدان ديال هاد لا مارك، راه غير كتجبدها بحال هكا، ها هي تحلات ياك. هاد الكوايه هادي الفيراسودي كديرها تسخن مزيان، ما تخافش. يعني الانسان اللي ما عمرو خدمها وبغى يخدمها، ركبها في الضو وخليها كاع حتى لساعتين 3 السوايع، راه ما يوقع والو. قداش ما سخنات مزيان قداش ما كتعطيك الفعاليه باش تخدم مزيان بهاد الليتان. راه هاد المعلومات غادي الانسان يصاوب راسو. هاد البوليلات تصوطات راسو ملي كتسخن هاد الكوايه مزيان. كتجي لهنا لهاد البوله، شوف هانت هاد النقيطات الصفرين اللي كيبانوا لك، هادوك النقيطات الصفرين ملي تحل هاد البوله، ملي تصوطها ما تبقاش كتشعل عندك في الدار، غادي تحل بحال هكا وغادي تمشي لدوك النقيطات الصفرين اللي كيبانوا لك. اللي لقيتها مايله للكحوليه، غتجيب شي بانس ولا موس وطير ديك الصفوريه، غادي تلقاها كحله شي شويه، ما غاديش تكون صفراء بحال هكاك. يعني وغادي تقلبهم مزيان. غادي تتبع كل بحال هذه دابا راه مصوتيه وصايبتها. انت كتشوف شي نقيطات هادوك اللي ما فيهم الصفرين وفيهم هادوك النقاطير، وقت ما تصوتات كتضرب 6 شهور 7 شهور 8 شهور تضرب حتى عام وتصوطها. يعني غادي نكمل لك باش غادي تصلح هاد البوله، راه ديما كنصلحها والضراب عاوتاني كما قلت لك. دابا شوف دوك النقيطات الصفرين كتحيدهم بشي بانس ولا شي موس، المهم شي حاجه ماضيه. ومن الاحسن الا كان داك بانس كوبون، البانس اللي عنده دوك الرويصات رقاق، كطير ديك الصفوريه. ولكن ما غاديش تلقاها صفراء بحال هكا. يعني الا هي صفراء عرف البوله راها مزيانه، ملي تلقاها مايله لشويه ديال الكحوليه عرفها راها مصوتيه. هاد الصفوريه اي وحده، هاد الصفرين اللي كيبانوا، هاد النقيطات الصفرين، اي نقيطه صفراء لقيتها مايله لشي شويه ديال الكحوليه عارفه راه هي اللي مصوتيه وقطعت الضوء على البوله. تقدر تلقى وحده، تقدر تلقى جوج، تقدر تلقى حتى ثلاثه، وممكن تكون غير وحده. كتحيد هذيك هاد الصفراء هذه ديك اللي مايله للكحوليه، كتحيدها بشي بانس ولا شي موس، وكتشد الكوايه الفيراسودي. يعني داك الرويس ديالها كتكويه، كتحط فيه الليتان، كتحط هذا الرويس ديال الليتان عليه، وكتحط الكوايه يتكوى باش يدار، كتولي داير نقيطه ديال الليتان ديال هذا. يعني في بلاصه فاش كيتحيد هذيك النقطه الصفراء كتولي كتكوى. ها هما بحال دابا هادي شو دابا هادي اللي حاط عليها انا الراس ديال الكوايه راها مصايبه، راه حيت صفراء وكويت هادي كتحاول معاها. ملي كتلقى شي وحده اللي هي كحلت الكوايه كتكون سخونه، يشد معاك واحد
وكتحط ليها في بلاصه هذيك النقطه الصفراء اللي كاينه، كدير انت نقيطه بهاد الليتان والكوايه. راه كاين اللي ما عندوش الكوايه، كاين اللي عنده شي شويه د المعلومات وكيسخن غير شي موس ولا شي طورنيفيس وكيبقى يذوب هاد الليتان. ولكن الا كانت الفيراسودي هادي كيخدم بها الانسان مزيان. وهكا انت بنقيطه مثلا شاري هذا، شاري 3 دراهم ديال الليتان وكيضرب لك مثلا، يقدر يصايب لك 2 بولات ولا 3، وكتربح بوله دايره 35 درهم ولا 40 درهم. راك ما غاديش تلوحها قداش فين ما كتصوطا شي نقيطه صفراء كتحيدها وتكويها بالليتان وانت غادي وكتصدق رابح. الا جيت تضرب الحساب كتلقى راسك رابح 6 د البولات ولا 7، ربما كاع اكثر. المهم كل مره كتصلح وما تضيعش. وهذه باش الانسان ما يبقاش البوله غير الا تصوطا تيحيدها ويلوحها. خلي البوله راه كتبقى خدامه ديما في الدار، غتصوطا تقادا، تصوطا تقادا. وإلا درت التوتال ديال داكشي اللي غادي تخسر في البولات راه غادي تربحهم، والخدمه ديالها ما غاديش تستغرق حتى نص ساعه. ايوا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، والى اللقاء وتحياتي للجميع والسلام عليكم.